قلبا ملؤه أمل يهفو لتروي أسواقي وتنزله. بحثت في ليل قلبي عن سناء فلم أجد غير بدر ظل. السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ كيف العادة وكيف ديما الجديد عندنا، واليوم الجديد مع العباية القطرية اللي جبتها لكم هاد المرة بالسلسله. كما كتشوفوا كيجيو فيها الكميمات في الاسود، وكتجي مخدومة بالثوب القطري اللي معروف بانه تيكون ثوب ثقيل ولكن نازل وخفيف في نفس الوقت. ومرحبا، غادي تشوفوا معنا في هذا الفيديو تشكيله ديال الالوان اللي جاو فيها واللي حاليا غنوريهم لكم ان شاء الله. الآن إن به شوقا. شوفوا لي، اللهم بارك، ما شاء الله على هذا اللون. هذا الباج المغلوق اللي كاين فيها، كما كتشوفوا راه double cloche. هذا اللون زيتي، اللهم بارك بزاف. عندنا فيها اللون الاخضر الملكي. شوفوا لي هذا اللون كموني مفتوح. بحثت في قلبي عن سناء. اللون الكراميل المغلوق او اللون الترابي، اللهم بارك، ما شاء الله. الالوان ديالها كاملين روعه في روعه. شوفوا لي هذا الباج حتى هو، كما قلت لكم انا جبت فيها تشكيله من الالوان، ولكن اكدت على الباج انني نحضروا لكم بجميع التدرجات. كما كتشوفوا قبيلة شفنا الغامق ودابا اللي مفتوح عليه شويه، وكاين هاد ال bleu marine. راه هادي غير taille L البنات، كما كتشوفوا هادي راه غير taille L. شوفوا ما شاء الله، اللهم بارك، الكلوش ديالها شحال وافي، حيت كما قلت لكم راه double cloche. شوفوا ال bleu pétrole، اللهم بارك، حتى هو. شوفوا لي هاد الخضيضه بالمفتوح. وضروري غنقرب لكم باش تشوفوا لي التفاصيل ديال الخدمة كي دايرة. تشوفوا لي الكميمات، اللهم بارك، كي دايرين. شوفوا لي الوفا، ما شاء الله، اللهم بارك، ما شاء الله. السلسلة كتجي سهلة في الفتيح والسدان كما كتشوفوا، يعني حتى بالنسبة للنساء المرضعات راه ما شاء الله كتجي روعه. كما قلت لكم التدرجات ديال الباش اللي كنحاول ما امكن انني نكون حاضره بهم كاملين. هذا راه قريب اللون الرمادي. كما قلت لكم راه الالوان كاملة ما شاء الله زوينة وجميلة. انا لبست معكم هذا اللون الكاشيري، اخت فاطمة لبست معكم اللون الاسود، الاخت فوزيه لبست معكم اللون الازرق. وضروري ما غيكملش الفيديو الا ما درتش معكم اللفة الشهيرة ولا بد، حيت لابسه العباية الكلوش ضروري خاصنا نديرو اللفة الشهيرة ديالنا. ومرحبا بكم البنات.